السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. هذه سلسلة الأفعال الأردية مع تصريفها في الزمن. اليوم نأخذ فعل سنة. هيا نبدأ. سنة سنة سمع. الفعل الماضي. اس نے میری بات سنی. اس نے میری بات سنی. هو سمع كلامي. الحال المطلق. وہ قرآن سنتا ہے. وہ قرآن سنتا ہے. هو يسمع القرآن. الحال الجاری. وہ گانا سن رہا ہے. وہ گانا سن رہا ہے. هو يسمع الأغنية الآن. الفعل المستقبل. وہ خوشخبری سنے گا. وہ خوشخبری سنے گا. سيسمع البشرى. الفعل الامر. میری بات سنو. میری بات سنو. اسمع کلامی. الفعل النہی. گانے مت سنو. گانے مت سنو. لا تسمعوا الاغانی. شکرا لكم على مشاهدة المقطع، والرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر. وإن أردتم تعلم الأردية عبر الشبكة يمكنكم أن تتواصلوا عبر هذا الرقم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.